أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن شاء الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم. ما شاء الله. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. ولا تكونوا كالذين
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله. أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. حياك الله حياك الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ما شاء الله. اللهم لك فلك. وتلك الأمثال نضربها للناس وتلك الأمثال
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله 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 أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. الله أكبر. حياك الله. حياك الله. ما شاء الله. سبحان الله عما يشركون.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. ما شاء الله. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البديع المصور له الأسماء الحسنى. ما شاء الله. الله. يسبح له ما في السماوات والأرض. هو الله الخالق البديع المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض. الله أكبر. اللهم آمين. وهو العزيز الحكيم. هو الله الخالق البديع المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض. ما شاء الله. وهو العزيز الحكيم.
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهر إذا جليها والليل إذا يغشيها. والسماء وما بنيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها. ما شاء الله. سبحان الله. قد أفلح من زكيها قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها كذبت ثمود بطغواها قد أفلح من زكيها وقد خيب من دسيها
إذ انبعث أشقيها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله ما شاء الله. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها لا يخاف فيها. ما شاء الله. حياك الله. اللهم زد. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها